داعي فخرنا أن تتجاوز المرأة البحرينية اليوم مراحل التمكين التقليدية لتصل إلى ما هي عليه من مكانة رفيعة، فهي تمثل نسبة عالية من موظفي الدولة في القطاع الحكومي والقطاع الخاص، ونجد في هذا الإنجاز مفخرة وطنية نعتز بها. ثقة وفخر من لدن عاهل البلاد المفدى بكل نساء البحرين، ووسام ملكي سامي لكل نساء هذا الوطن ليرفعن الرأس عاليا بما حققه العهد الإصلاحي المبارك، لتبقى البحرين كما كانت على الدوام بلد العدل والمساواة، تحلق بجناحيها رجالا ونساء، وتستلهم قوتها وعزيمتها من قائد ملهم نذر نفسه لأبناء شعبه لتكون البحرين دائما في المقدمة. أسعد الله مساءكم. على مدى 4 دورات انتخابية حققت المرأة البحرينية تقدما ملموسا على صعيد التفاعل كمترشحة وناخبة، واستطاعت أن تحظى بثقة أبناء المجتمع كممثل عنهم في السلطة التشريعية. وخلال مسيرة المشروع الإصلاحي المباركة وبفضل الدعم الذي توليه صاحبة السمو الملكي الأميرة سبيكة بنت إبراهيم آل خليفة قرينة عاهل البلاد المفدى رئيسة المجلس الأعلى للمرأة، استكملت البحرين كافة التشريعات الأساسية الضامنة لحماية حقوق المرأة انطلاقا من الدستور وميثاق العمل الوطني، وهو ما مهد الطريق لها لممارسة دورها الكامل في عملية البناء والتنمية. مثل المشروع الإصلاحي لحضرة صاحب الجلالة عاهل البلاد المفدى وما تضمنه ميثاق العمل الوطني من مبادئ سامية للمساواة بين جميع المواطنين دون تمييز، مثل انطلاقة حقيقية للمرأة البحرينية في مجال العمل السياسي والبرلماني. وخلال مسيرة العهد الإصلاحي الزاهر حظيت المرأة البحرينية بعناية واهتمام كبيرين، حيث تم تأسيس المجلس الأعلى للمرأة كأحد المؤسسات البحرينية الرائدة في تمكين المرأة في مختلف المجالات، خصوصا في المجال السياسي والبرلماني، وهو ما انعكس بشكل جلي على المشاركة الواسعة للمرأة البحرينية في الانتخابات النيابية والبلدية كمرشحة وناخبة، إلى جانب ما حظيت به من ثقة ملكية في عضوية مجلس الشورى. وشهدت انتخابات عام 2002 ترشح 8 سيدات لعضوية مجلس النواب، فيما بلغت نسبة مشاركة المرأة في التصويت من إجمالي الكتلة الانتخابية 48%، وحظيت 6 سيدات بالثقة الملكية في عضوية مجلس الشورى وبنسبة 15%. أما انتخابات عام 2006 فقد شهدت فوز أول امرأة بعضوية مجلس النواب بالتزكية بعد ترشح 18 سيدة، وارتفعت نسبة مشاركة المرأة في التصويت من إجمالي الكتلة الانتخابية إلى 50%، وكذلك ارتفعت نسبة مشاركة المرأة في عضوية مجلس الشورى إلى 27.15% بعد تعيين 11 سيدة في المجلس. وشهدت انتخابات عام 2010 دخول أول امرأة إلى المجلس البلدي، وكذلك ارتفاع نسبة مشاركة المرأة في التصويت إلى 51%، حيث فازت سيدة بعضوية مجلس النواب للمرة الثانية على التوالي بعد ترشح 9 سيدات، فيما تم تعيين 10 سيدات لعضوية مجلس الشورى. كذلك شهدت الانتخابات التكميلية عام 2011 ترشح 10 سيدات، 4 منهن فزن بعضوية المجلس وبنسبة 10%، فيما وصل عدد السيدات في مجلس الشورى إلى 11 سيدة. أما انتخابات عام 2014 فقد شهدت وصول 3 سيدات لعضوية مجلس النواب من أصل 22 مترشحة، وبنسبة إجمالية بلغت 7.15%، فيما وصلت نسبة مشاركة المرأة في التصويت 46%، وتم تعيين 9 سيدات في مجلس الشورى. مسيرة حافلة بالعطاء استطاعت خلالها المرأة تحقيق العديد من الإنجازات، ولا تزال تواصل عملها لتكون فعلا لا قولا الشريك الحقيقي في بناء الوطن وتقدمه ورفعته.
أهلا بكم. تنضم إلينا عبر الهاتف عضو مجلس النواب سعادة الدكتورة جميلة السماكي. أهلا وسهلا فيك دكتورة. مرحبا، مساء الخير عليكم وعلى جميع السادة المستمعين. أهلا بك دكتورة. يعني لو نتحدث عن مشاركة المرأة في العمل البرلماني في البحرين ودورها سواء في الرقابة والتشريع، نأخذ لمحة منذ بداية دخولها إلى العمل البرلماني عام 2006 بوصول أول سيدة بالتزكية آنذاك. صحيح. أولا أشكركم على هذه الاستضافة، طبعا تعطيني مجال لتوضيح دور المرأة المشرف، دور المرأة البحرينية، لعلي ألقي الضوء على بعض ومضات هذا البلد المعطاء الكبير بطاقاته، الكبير بإنتاجيته نحو مزيد من التقدم والازدهار في ظل المشروع الإصلاحي لسيدي صاحب الجلالة الملك المفدى. طبعا بالنسبة ل خلنا نبدأ من الانترودكشن، خلينا نقول، أو البداية، حتى ننطلق بعدين إلى مشاركة المرأة في دورها في البرلمان. تفضلي. طبعا المشروع الإصلاحي لسيدي صاحب الجلالة الملك المفدى أعطى المرأة البحرينية كافة حقوقها السياسية والاجتماعية. هذا طبعا توج للمرأة مسيرتها في العمل الجاد والدؤوب. احنا لما نتكلم عن هذا المشروع الفريد من نوعه في المنطقة، فعل دور المرأة في الحياة العامة ومشاركتها يعني منذ البداية، منذ تأسيس للمشروع الإصلاحي. لا ننسى أن المرأة شاركت في إعداد ميثاق العمل الوطني، شاركت 6 نساء يمثلون قطاعات مختلفة في صياغة هذا المشروع، مشروع الميثاق، بالإضافة إلى مشاركة المرأة أيضا في لجنة تفعيل مبادئ هذا الميثاق. لا ننسى أن المرأة أيضا شاركت وبفعالية وبدور كبير في الاستفتاء العام على مشروع ميثاق العمل الوطني. صحيح. نجي لمشاركة المرأة في الانتخابات البلدية والنيابية. طبعا هذا المجال أسس إليها أساس كبير، وهو المبدأ الدستوري الموجود في ميثاق العمل الوطني. الدستور أعطاها الحق في المشاركة في الشؤون العامة والتمتع بحقوقها السياسية في البلاد، بدءا بحق الانتخاب والترشيح طبعا طبقا لأحكام القانون. اليوم لما نتكلم عن أن المرأة البحرينية فعلا تبوأت مناصب عديدة وقيادية، وهذا يعكس قدرتها أيضا وكفاءتها في إدارة وفي الفعالية التي تبديها في هذه المؤسسات الدستورية. المرأة البحرينية ولله الحمد تولت جميع المواقع في القطاعين وكثير من المواقع المهمة في القطاعين العام والخاص. عينت المرأة كوزيرة على مستوى دول الخليج، ولا ننسى أنها تم تعيينها أول وزيرة على مستوى دول الخليج العربي، وهذا شرف يطوق للمرأة البحرينية وفخر للمرأة البحرينية في ذلك. المرأة كما ذكرت تولت تعيينات وزارية أيضا في مجلس الشورى وفي الكثير من المناصب الدبلوماسية كسفيرة لمملكة البحرين، مناصب قضائية، مناصب قيادية، من أهمها ترأست المرأة البحرينية الجمعية العامة للأمم المتحدة. وطبعا احنا اليوم مع ان التجربة الديمقراطية هذه تجربة وليدة نعتبرها، لأن احنا نتكلم عن 2006 واحنا اليوم في 2018، ولكن 2006 تقصدين منذ مشاركة المرأة لأول مرة السيدة لطيفة القعود كفائزة بالتزكية. نعود إلى صلب السؤال، دورها في يعني العمل التشريعي والرقابي كيف تقيمون خلال تلك السنوات؟ طبعا في المرأة طبعا شاركت في كثير من طبعا مثل ما قلنا الأساس هو طبعا التشريعي والرقابي. نتكلم على مستوى التشريع مثلا في مجال مشاركة المرأة السياسية، تم تشريع الكثير من المواد التي تضمن حقوق المرأة. المادة 7 من اتفاقية القضاء على جميع أشكال التمييز ضد المرأة والمرسوم بقانون رقم 14 لسنة 2002 بشأن مباشرة الحقوق السياسية أعطى للمرأة المشاركة طبعا في الحياة السياسية. مشاركة المرأة أيضا يعني من ضمن التشريعات التي تم يعني الوصول إليها أو تحقيقها هي أيضا في مجال مكافحة جميع أشكال الاتجار بالمرأة واستغلال المرأة في المادة 6 من اتفاقية القضاء على جميع أشكال التمييز ضد المرأة. في كثير من المجالات حتى في السلطة التشريعية تم يعني إعطاء المرأة حقوقها. على سبيل المثال في مجال الاستحقاقات العائلية
هناك المادة 13 من اتفاقية القضاء على جميع أشكال التمييز ضد المرأة، في قرار وزير الأشغال والإسكان رقم 2 لسنة 2004 بشأن حق المرأة البحرينية في الانتفاع بالخدمات الإسكانية. تشريع آخر أيضا قامت به السلطة التشريعية من أجل إعطاء المرأة أيضا المزيد من الصلاحيات والمزيد من الحقوق، وهو القانون رقم 35 لسنة 2009 بشأن معاملة زوجة البحريني غير البحرينية وأبناء البحرينية المتزوجة من غير بحريني معاملة البحريني في بعض الرسوم المقررة على الخدمات الحكومية. هناك واقعا الكثير من التشريعات التي قامت المرأة قامت أو لها دور السلطة التشريعية في إحقاقها، مثلا في مجال لا يسعني المجال أن أذكر الكثير منها، ولكن سوف أحاول وسلط الضوء على بعض هذه التشريعات التي تعزز من المساواة وإدماج احتياجات المرأة في التنمية. على سبيل المثال في مجال الزواج، القانون رقم 19 لسنة 2009 بشأن أحكام الأسرة القسم الأول، القانون رقم 34 لسنة 2005 بإنشاء صندوق النفقة، القانون رقم 40 لسنة 2005 بشأن تعديل بعض أحكام قانون الإجراءات أمام المحاكم الشرعية الصادر المرسوم في القانون رقم 26 لسنة 86. أهم قانون واقعا مررته السلطة التشريعية في هذا الدور هو عبارة عن له قانون الأسرة، واللي كان في جدل كبير بعدم تمريره، ولكن ولله الحمد تقصدين الشق الثاني أستاذ؟ الشق الثاني هو صار واحد، يعني الآن أصبح بالفعل قانون واحد. الآن يعني تفضلتي ببعض الإيضاحات، ونعلم أن المرأة البحرينية حازت على ثقة المواطن كممثلة للشعب في السلطة التشريعية، والدليل بأنها منذ أن فازت بالتزكية في 2006 وجدناها موجودة، يعني فازت بمقاعد عن طريق الانتخاب في 2000 وفي تكميلية 2011، وأيضا في 2014 كانت المرأة حصلت على 3 مقاعد ومن قبل 4 مقاعد، بالإضافة لتواجدها الدائم في مجلس الشورى بنسبة تتراوح بين 15%، يعني تدور حول 15%، 10 أو أكثر من يعني أعضاء مجلس الشورى. الآن هل يعد ذلك امتداد لثقافة المساواة التي يتمتع بها المجتمع البحريني؟ طبعا اليوم يعني الثقافة العامة للمجتمع البحريني تتقدم خطوة بعد خطوة. طبعا نظرا أيضا يعني للمرأة البحرينية في كثير من القطاعات أصبحت نموذج يحتذى به واقعا. المرأة في البحرين يعني أصبحت تثبت وجودها من خلال كفاءتها، من خلال عملها، من خلال طاقاتها، إنتاجيتها، أصبحت تمثل يعني شريك أساسي في العملية التنموية الديمقراطية في البحرين. طبعا احنا لما نقيس الوعي الثقافي والوعي الحضاري والوعي السياسي لشعب البحرين في 2002 اليوم نقيسه في 2018، هناك قفزة نوعية صحيح. كبيرة في طبعا في الفهم حول مشاركة المرأة السياسية. هذا كله يعود أيضا إلى الجهود الكبيرة التي قامت بها صاحبة السمو الملكي الأميرة سبيكة بنت إبراهيم آل خليفة في تأسيس الصورة الحقيقية التنموية الدافعة بالتقدم والازدهار لمملكة البحرين. جميل. من خلال المجلس الأعلى للمرأة. جميل. دكتورة جميلة، السؤال الأخير الآن، يعني توقعاتكم للانتخابات القادمة يعني وحظوظ المرأة في ظل ما يبدو بأن هناك مشاركة كبيرة، يعني المترشحات الذين أو اللواتي بدأنا يعني يعلنون عن نيتهم في الترشح، يبدو أن هناك نسبة لا بأس بها. نعم بالعكس، هذا يشرفنا طبعا، ونكون سعيدين جدا بأنه هناك أعداد كما نتابع أعداد كبيرة جدا مستعدة وبكل فخر للمشاركة في العملية الديمقراطية، وهذا دلالة على أن المرأة يعني قادرة على هذه المشاركة وقادرة على بناء مجتمعها. اليوم هناك كثير من البرامج أيضا للتمكين السياسي بالأخص إلى المرأة يعني تعريفها بدورها وبحقوقها وبدورها في الانتخابات، وهذا يعطيهم أيضا دافع أكبر للمشاركة.
يعلمهم ما هي الأسس للتمكين السياسي للمرأة، وما هي المحاور الأساسية للدفع بالإصلاح الديمقراطي في مملكة البحرين. احنا سعيدين جدا طبعا بمشاركة المرأة البحرينية في هذه التجربة، ونتمنى المزيد والمزيد في الكثير من مواقع صنع القرار للمرأة البحرينية. كل الشكر والتقدير لك سعادة الدكتورة جميلة السماك على ما تفضلتي به.